الحمد لله عليكم بخير هانيين الصحيحه، وكنتمنى تكونوا على خير وبخير وصحة جيده. الله يخليكم لينا العزاز الغاليين، الله يخطيكم علينا. ودابا رحنا هو عند مريم نشوفوها، الحمد لله السلامه. وهانتم معنا العزاز الغاليين تنمشيو عندها. وشكرا لكم العزاز الغاليين على المتابعة وعلى المشاهده. الله يخليكم صحتكم، خليكم عز عليكم العواشر مبروكه، تعيدوا بالصحة والسلامة واش كتمناو. عليكم خوتي العزاز، كما شفتوا معايا وكما قلت لكم راني وادا عند اختي مريم، نحمد لها بالسلامة وعلى سلامتها لوليداتها. والله كي قال هذاك الله يخليها لوليداتها يا ربي، والحمد لله على سلامتها، فرحنا لها. الله يسلمك. والحمد لله على كي قال هذاك في هاد العواشر ربي جاب الفرج، الحمد لله والشكر لله. وتوحشنا اختي مريم، توحشنا الجلسة معاها. الله يكثر خيرك الحبيبه. الله يخليك. والله خوتي العزاز الى فرحه كبيرة من نهار اللي سقنا الخبر، والله الا فرحتنا في قلبنا قداش، والحمد لله اللهم لك الحمد. الله يجمع شمل اي واحد اخوتي العزاز، وفرحنا لهم كاملين اخياتي العزاز، كي زهير كي منعم كي مريم، الحمد لله اللهم لك الحمد. اليوم كاملين اللي خرجوا على خير وبخير ورجعوا لوليداتهم، والله يخلي لها ربي وليداتها، يخلي لها ربي زياد وفاطمة الزهراء، ويخلي لها ربي السي حميد، ويخليهم لبعضياتهم. والله يخليكم لينا كاملين المتتبعين العزاز ديالنا. وتبارك الله على المتتبعين ديال القنوات العزيزة. كاملين. اليوم كاملين جاو عندي مساكن هاد العشية، الله يجيهم الخير ويكثر خيرهم مساكن، ونمشي لهم ان شاء الله غير في الخير، والله يسلمهم. وشكرا لكم كاملين اخوتي المتتبعين، الله يتبعكم الخير ويخليكم لينا، ومرحبا بهم ويقبلوا عليا، والله يجيهم الخير. هذا ما هو الخير ان شاء الله. وبلغت انا ديال زياد. ان شاء الله يا رب. مريم وفرحنا لها على سلامتها لوليداتها، والحمد لله جاب ربي الفرج، وخلي لها حامد وخلي لها وليداتها وخلي لها صحيحتها وخلي لها الوالدة هي والوالد. وكنشكركم وليداتي كامل. قلت لها ما هودتش عند مريم، قلت لكم دابا نهود عندها. ودابا مشيت عند نعيمه. والله خرجي والله في عندك سيري عند مريم، قلت لها تجي الوالدة. انا بزاف اللي قالوا لي ما تمشي عند مريم دوزيها لنا، قلت لهم لا جيت هضرت معاكم كامل هادشي اللي كان. تبارك الله خوتي على المشاهدين العزاز الغاليين ديالنا كاملين، الله يخليكم لينا. واختي مريم جينا عندها، والله يجعلها ربي ان شاء الله الختانه ديال زياد ان شاء الله، ونجمعوا ان شاء الله، نجمعوا ان شاء الله في ساعات الخير، والله يحد الباس ان شاء الله. السلام عليكم خوتي المشاهدين، كيف بقيتوا؟ لاباس؟ انا جيت عند بنتي مريم، الحمد لله في السلامة، الحمد لله في سلامتها، وعقبال الختانه ديال زياد ان شاء الله. وسمحوا لي وليداتي نمشيو. مسكينه راه عارفه صحاب قناة جديدة وكتحشم، راه وقعوا معاها ان شاء الله، وقفوا معاها هادشي اللي كاين. وان شاء الله دابا توالف، راه كلشي كيبدا. الاول كيبدا مسكين البداية. حنا دائما انا كنت مثلا كملت الفيديو ما كنتش نكمل. دور اليوتيوب. ايوا مرحبا بك، كفاين السيخ. اي بلاصة بغيت تجي لهنا يترحبوا بك. والله الا لا تعجبونا الصراحة د لا فيديوهاتك وداك الشيء اللي تدير. ايه كما كتشوفوا راني جيت عند اختي مريم وتلاقينا مع السي مراد الوانكم. مرحبا بك في عين السياق. وهو اليوتيوب كما كنقولوا ديما بان اليوتيوب راه واحد قناة وصل ديال المغاربة مع العالم الاخر، العالم الافتراضي، خصنا نستغلوها في الشق الايجابي ديالها. ودابا خوتي العزاز حنا طالعين عند مريم برودة. صحيح الوليدات العزاز، هانتوما دابا كما كتشوفوا غنشاركو معكم في الطيارة العزاز الغاليين. شكرا لكم الحباب واللي خطاكم علينا. تصبحتوا تصبحوا وتربحوا كديروا مع الصحيحة، وكنتمنى لكم تكونوا على خير وبخير وصحة جيدة. دابا العزاز الغاليين راني غنشارك معكم في الطيارة ديالي. هذه شوية واحد نص كيلو ديال السميده ديال الحرشه. هانتوما العزاز الغاليين اي حاجة كنشاركوها مع وليداتنا العزاز درنا مليحة. فيها شوية الزيت، درنا كنشاركوها مع وليداتنا العزاز وقولوا علينا. يخليكم ويعز عليكم، يخليكم صحيحتكم. وعواشركم مبروكه وتعيدوا بالصحة والسلامة واش كتمناو العزاز الغاليين. وكنشكروا الجالية المغربية كاملة اللي كتابعنا، الله يتابعنا الخير والتيسير والرزق والصحة والسلامة. ودابا غنديرو من هنا باش غنفطر في الطاجين ان شاء الله. ندير غدا ماشي فطور هذا. ايوا واش غنديرو بحرا، يلا خملنا عاوتاني هنا برا، يلا شطبنا، يلا نشرب ديك الملايه اللي كانت باقا لي وسقيت ايوا واش غندير دابا؟ عاد غنوجدو الفطور، عاد غنفطرو. ايوا نغدا عاوتاني فوقاش ما وجدناه. كاين نتغداو ولا بلاش؟ ها وبنادم ما يكونش شبعان يدير كفطور عاوتاني. لا لا قال هي لا دابا شحال هادي راه ما باقي النهار عاد دابا 10. ايوا 10 غنقعدو حتى الكاسكروط. كاش الزيت. ديرو الزيت. دابا سبقت. نسيت انا وما كنتش غندير الزيت، كنت غندير سبقت السميده درت. نسيت ما كنتش غندير الزيت، كنت غندير غير السميده ونقرص. ايوا هادي شحال ما كنا كنديرو لا هو حتى هادي لا زيت لا والو، كنديرو غير حق. هادي شحال كانت الزرع تبارك الله، السميده غادية للزرع وكتجي الحرشه والطواجن غادية للطاين ماشي ديالها بحال هذا. كتجي فيه الحرشه بزاف كديريها على حوطه. زمان زمان كي قال هذاك زمان يا رحمه، واش من زمان هذا؟ هذاك الزمان كان تبارك الله الحرشه ما كديري لا زيت لا والو، الزيت ما ديريهاش فيها كاع، كتجي بعدا كتجي بنينه، كتجي بنينه، كتجي بعدا مزيناتها ديال الزرع وديال تجيك لا قللت لها غير الزيت تجي كيرمه. دابا ولات ماشي غير الزيت، خصك الخميره وخصك والله ما كنا كنخرجوها لا بلا زيت ولا حتى حاجة، كي كتجي دايرة هاد الحرشه. كنا عاوتاني بغينا نديروه غير الطاجين ديال الطاين كي كيجي داير تبارك الله، كيجي ما هو يمكن اللي كان عاوتاني البنح ماشي هو هاد الزرع الرومي، كان غير البلدي، غير الزرع البلدي، الزرع البلدي كي كيجي داير. هانتوما العزاز الغاليين، دابا درنا الحرشه ديالنا ها هي، ونفرقوهم مع وليداتنا حتى هي قبلوا علينا الحباب. ومشينا البارح عند مريم، رحنا مشينا عندها مسكينه فرحت بينا والله الا لا استقبلتنا وفرحت بينا، وحنايا براسنا فرحنا لها اللي خرجت هاد العواشر تعيد مع راجلها ومع بنيتها ومع العائلة ديالها، وربي يطلق سراحها والله يجعل ربي حد لباس. والله الا لا كنا كنفرحوا لها، كنا كنقولوا صافي خرج هاد العواشر. ايوا خرجت وراها دويرتها دابا وكلشي جا عندها، ما بقى حتى واحد اللي ما جاش عندها. ورحنا عاوتاني باقي عاد نمشيو عاوتاني عند رجاء على راجلها ان شاء الله يا ربي. عاوتاني نمشيو عند رجاء نديكم معنا الحباب. حنا هنا في الدوار شي كيمشي عند شي حتى واحد ما، المهم كلشي كيمشي، لا اللي عنده القناة ولا اللي ما عندوش القناة كلشي كيمشي. وكنشكروا وليداتنا العزاز، الله يخليكم لينا الحباب واللي خطاكم علينا وكتتابعونا وكتسولونا على اي واحد وكتسولونا على اي حاجة الحباب. الله يسول عليكم الخير والتيسير والرزق ويخليكم معز عليكم، واللي ما عندوش وليدات الله يجعل ربي يفرحوا بهم ويعطيه الذرية الصالحة. دابا الحرشه ديالنا غطيب وغتبقاو معنا ان شاء الله الحباب حتى نحطوها على الطبلة ان شاء الله، ونشاركوا معكم في الطير ديالنا. وشكرا لكم الحباب، وفرحونا في هذه القناة، الله يفرحكم الحباب في الدنيا وفي الاخرة. طلعونا هذه القناة وديروا البصيمه الله يسهل عليكم، اللي دخل يدير البصيمه الله يسهل عليكم، ونبارطاج هذه القناة تطلع شوية، الله يطلع درجتكم العزاز الغاليين وهنا خطاكم علينا. وهانتوما معنا العزاز ان شاء الله تنوجدوا في الطيارة نحطوها على الطبلة. الله يبارك فيك البوطه ديالنا بالدجاج نفرقوهم مع وليداتنا. وقلبتيها؟ ها؟ وقلبتيها؟ لا كتقلبش هي الوجه هكا غطيب. ماشي مشكل يبقى هذاك شوية هكاك. تبقى تطيب هكا، مازال تزيد تبقى شي شوية ونطفيو عليها. ايوا غنديرو هذاك الطبسيل راه ولا الاخر كنديرو هزها. درتي بغريره وشتيها حليمة وقلبيها. ايوا راني كنديرها هكا، غادي نديرها في الطبسيل. اري الطبسيل لا الاخر زاد. لا مشي داك الزراق. آخر عندك الزراق. شي طبسيل مفرش؟ ما عندناش غير هذاك. ايه شتي واش طبسيل مفرش؟ ماشي طبسيل مفرش. بس غنمشي هذاك شوية باش بايض. شنو هو؟ غسليها ولا مسحيها ولا شنو ديري تقاست. مسويه مخلفي ليا. يلا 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 بينا. هذاك لالا تيديروها يديروها في فورشيطات، تيديروها تيصاوبوها في فورشيطات. صافي. الطبسيل سخون. وطفي طفي البوطه. لا خليه طيب المقله باش نحطها المقله. الله يخليها طيب المقله، راني نسيتها. البوطه غالية. وياه البوطه غالية. 1060 ريال. 1060 والاخرى 560. لا غلا على مسكين. شغل على مسكين، مسكين ما بقاش يعيش. ايوا الحمد لله عندنا نديرو. كي قالت بعدا وحده في تيك توك عندك فلوس عتعيش، ما عندكش هدروك حتى قربه قربه قربه. كلشي مسكين. والله انا مسكينه محمله ولدها وتتبكي. ايوا حنا بكينا، حنا قعدنا. ربي هو اللي قادر باي واحد، اي واحد قادر به سيدي ربي. ايوا هادشي اللي كاين. طاحت المطايب. وهذا هو الفطور ديال مي بسيط، وكما كان شاركناه معكم. طاح لي عرفتي ديك النهار طاح لي على يدي هاد الخشبة هادي وبقات لي البلاصة زرقاء. وهذا هو الفطير ديالنا العزاز قالت الغالي. لالا قالت لك تحيد تفتح ما فتحتش. ها؟ كنت تفتحي هذه ما فتحتيش. قال لك سيدوز العيد ان شاء الله وعاد غادي نريدو هذه باش نردوها كوزينه ان شاء الله. دابا العيد والعواشر الا فتحنا هذه وفي غنوليو دايرين هنا. تولدني حالتها. تسراب وداكشي راكي عارفه. حيت غتسراب غنولي هو كبار. ندير شوية ديال الزيت. دور معك شي حد بالزيت. ها؟ دور معك شي حد بالزيت. هي ضروري كيجيك الزيتينات. ودابا الزيت ولات بالشمه وطعني لا مغلاها 100 درهم. قبل هذا العام ان شاء الله جاي تبارك الله هاد الزيتون كنكون غادي تبارك الله خير. ايوا هزي هزي غنشمو بركة. ايوا هادشي اللي كاين. يلا العزاز الغاليين الفطور ديالنا هو هذا، وكنشكركم الحباب داخل الوطن وخارج الوطن كاملين الدول العربية كلها، وشكرا لكم عزاز وغاليين بزاف بزاف بزاف.